تخيل لو انت في مطعم والويتر جاب لك طبق غريب ريحته مش مفهومة وشكله أغرب، هتجربه ولا لأ؟ المرة اللي فاتت على القناة هنا عملنا حلقة عن أغرب الأكلات اللي ممكن تسمع عنها، وساعتها شفنا حاجات مستحيل كنت تتخيلها. النهاردة هنتكلم برضه عن أغرب الأكلات، وصدقني اللي هتشوفه النهاردة ممكن يخلي الحلقة اللي فاتت تعتبر عادية بالنسبة ليك. بس في الأول كده لازم نعرف إن إحنا مش بنشجع ولا بندعي أي حد إن هو يجرب الأكلات دي أو يقلدها. كل اللي بنقدمه هنا هو يعتبر عرض معلومات غريبة وحاجات حصلت في ثقافات مختلفة حوالين العالم. وعموما بلاش نطول كتير، خلونا نبدأ، بس ما تنساش اللايك. أنا إسلام سيد ودي قناة صندوق الدنيا. خلينا نبدأ من أيسلندا، بلد الجليد والبراكين، واللي عندهم أكلة قومية اسمها هاركل. وعدي معايا كده الأسماء في الحلقة ديت علشان الأسماء كلها أغرب من بعض. تخيل سمكة قرش بتدفن تحت الأرض لشهور طويلة علشان تتخمر وتتحلل، وبعدها بتتقطع لقطع صغيرة كأنها طبق عادي، وأول ما تفتحه الريحة بتضربك زي القنبلة، ريحة أمونيا قوية جدا. اكيد انت عارف ايه هي ريحه الامونيا، تخلي دموعك تنزل لوحدها، لدرجه ان في ناس كتير جدا ما بيقدروش حتى يبلعوا اول لقمه. ومع كده الايسلنديين بيعتبروها رمز للفخر الوطني. والغريب هنا ان ازاي اكل يعتبر متعفن يتحول من حاجه مقززه لفخر البلد كامل. ونطير للسويد ونقابل طبق اسمه سورسترومينج او الرنجه المتخمره. سمكه رنجه بتتخزن في علب محكمه الغلق، لكن الكارثه ان العلبه دي اول ما بتتفتح الريحه اللي بتخرج منها بتتوصف ان هي ابشع الروائح في العالم كله، لدرجه ان في ناس بيعملوا تحديات على اليوتيوب بس علشان يفتحوا العلبه ويتحملوا الريحه. ومع كده السويديين بياكلوها بالعيش والبصل والكريمه ولا كانها وليمه. تخيل المشهد ده، كل الناس ماسكه نفسها من الريحه وهم قاعدين بياكلوها وبيبتسموا عادي جدا. والغريب هنا هي الناس اللي مجربه الاكله دي هم مبالغين فعلا ولا السويدين هم اللي متعودين عليها. ومن اوروبا نروح لاسيا وتحديدا لكمبوديا، هناك في طبق اسمه طبق العناكب المقليه. الفكره بدات في مجاعه كانت قاسيه جدا في السبعينات، الناس كانت بتدور على اي مصدر للبروتين، فاكتشفوا ان العناكب الكبيره ممكن تتقلي في الزيت وتتاكل مقرمشه. تخيل نفسك ماسك عنكبوت ضخم، رجليه بتبقى متشابكه وهو لسه طالع من الزيت وهو بيقرمش في بقك. والناس هناك بيوصفوا طعمه ان هو ميكس كده ما بين الفراخ والمكسرات. والغريب ان ازاي اكله مجاعه تتحول بعد كده لطبق شعبي محبوب بيتباع للسياح في الشوارع. والاغرب ان ازاي الناس بتعرف تاكل الاكله دي من غير ما يركزوا في شكل الاكله الاصلي. ولما نروح للمكسيك فالموضوع هيبقى اغرب وافخم في نفس الوقت. عندهم حاجه اسمها اسكامول او بيض النمل، بيسموه كافيار المكسيك، وبيعتبر من افخر الاكلات. وبيجمعوا بيض النمل ويقدموه، بيبقى ملمسه كده زي الجبنه الطريه والطعم بيبقى شبه الزبده. والغريب ان هو مش بس اكله نادره، لا ده كمان بيبقى غالي جدا، يعني الناس بتدفع فلوس كتير علشان تاكل بيض النمل. ولو رحنا للنرويج هنلاقي اكله غريبه جدا اسمها لاهوف، ودي بتتعمل من راس خروف كامله، بتتشوي او تتسلق وبتتقدم نصين بالعينين وباللسان وكل التفاصيل اللي ممكن تتخيلها. الواحد ممكن يفقد شهيته بمجرد النظر بس في الاساس دي كانت اكله الفلاحين البسطاء اللي كانوا بيستغلوا كل جزء من الحيوان علشان ما يضيعوش حاجه منه. لكن مع الوقت بقت جزء من التراث وبتتقدم في الاعياد، يعني اللي كان زمان اكل الفقراء دلوقتي بقى اكل تراث وبيتفاخروا بيه كمان. وهنا حابب اقول حاجه، ان في فرق ما بين اكله لحمه الراس عندنا في مصر والاكله دي. عندنا كل حاجه بتتقدم لوحدها، ما بتبقاش كلها حته واحده قدامك على السفره. ونختم الرحله دي في استراليا مع السكان الاصليين واكلتهم المميزه كان اسمها ويتشي جارب. دي بيضه ضخمه مليانه بروتين، بياكلوها نيه احيانا او بيحطوها على النار لحد ما تتحمص وتبقى مقرمشه. بيوصفوا طعمها ان هي بتكون كده ميكس ما بين اللوز والبيض. مش عارف ليه الاكله دي مفكراني بتيمون وبامبا. مزفلطه بس تملى التلج. تخيل نفسك ماسك دوده بتتحرك والمفروض ان انت هتاكلها. بالنسبه للسكان الاصليين دي مش حاجه غريبه، ده جزء من ثقافتهم واساسي في غذائهم من الاف السنين. وفي النهايه اللي يربط الاكلات دي ببعضها مش الطعم ولا الريحه، لكن فكره الثقافه نفسها. اللي عندنا مستحيل عند غيرنا تراث، واللي احنا بنرفضه هم بيفتخروا بيه. زي ما حد يكون من اوروبا ويجي عندنا هنا في مصر ويقعد على سفره فيها بسيخ. وهنا يجي السؤال المهم، لو قعدت على سفره فيها الاكلات دي كلها قدامك هتجرب ولا هتقوم وتمشي على طول؟ وبكده بتكون خلصت حلقه النهارده. فما تنسوش بقى اللايك والشير والاشتراك في القناه والكلام الجميل ده كله، واستنونا في حلقه جديده من قناه صندوق الدنيا.